السلام عليكم. تذكرون قبل 4 سنوات موضوع داعش؟ حسبي الله عليهم، الله اللي يوفقهم. داعش ما داعش وجننوا العالم والجرائم اللي ارتكبوها، حسبي الله ونعم الوكيل. وتأثروا بعض دول الخليج، تأثرت فيها الموضوع. طلعوا لنا المخابيل اللي صدقوا موضوع داعش ما داعش والجهاد ضد الناس المسلمة وضد أهلك وجماعتك. المخابيل اللي طلعوا وانتم عارفين الأحداث كانت كثيرة في أكثر من دولة خليجية، من بينها صار عندنا هني في الكويت في 2017 طلع لنا واحد خبل، وكان الحدث هذا على دوار دسمان القريب من البحر، سوق شرق احنا نسميه على شارع الخليج. شو اللي حصل ذاك اليوم في 2017 وتحديدا في فبراير؟ كان عندنا احتفال في الكويت 25 فبراير، انتم عارفين عيد التحرير، العيد الوطني. المهم في هاليوم هذا كانت في بعض يعني إثارة المشاكل من قبل داعش وضررها اللي وصل لدول العربية والخليج. طلع لنا شباب، ولد مواليد 94 وعنده وانيت، واحنا كنا يعني مجموعة من الصحافة كنا نمر على شارع البحر نغطي التواجد الأمني، نغطي الترتيبات الاحتفال، وتعرفون الناس مستانسة والعوائل طالعة في الشوارع وكذا. اليوم الوطني ويجيك هالخبل هذا يا جماعة على وانيت، ويدخل دوار دسمان. الدوار هذا كان فيه نقطة تفتيش، ما هي نقطة تفتيش لكن كانت كموقع أو مركز تواجد لرجال الأمن. كان فيها تقريبا 5 من رجال الأمن، وحاطين لهم نفس الكرسي كذي على طرف الدوار، والدوريات موجودة وكذا. ويجي هذا الولد صاحب الوانيت ويدخل هالولد هذا المجنون بالوانيت على طول، ضرب الرصيف وتوجه علشان يبي يقتل رجال الأمن. طبعا قدروا انهم يتفرقون، لكن تعرفون سيارة وجاية مسرعة، قدر انه يدهس واحد فيهم دهس يعني واضح، اما الثانيين قدروا انه يتحاشونه، لكن تعرضوا لإصابات كانت منها كسور ومنها سحاجات، وتم نقل 5 من رجال الأمن إلى المستشفى. لكن للأسف توفى واحد فيهم الله يرحمه. بعد ما دهسهم ما اكتفى، نزل من سيارته ماسك بيده سكين، مو ذبح واحد فيهم حسبي الله عليه، لكن في 4 مصابين. قال هذه فرصتي، يبي يروح يذبح ال4 الثانيين. العساكر الثانيين ال4 رغم انهم مصابين الا انهم بدوا يطاردونه. قام يركض هذا عاد من السكين ويركض بالشوارع، والشرطة وراه، وصارت مطاردة عنيفة والناس خافت. والمشكلة كانوا يبون يعني هذول رجال الأمن رغم إصابتهم ويركضون وراه، لأنهم كانوا خايفين أن هذا يتوجه حق أحد العائلات اللي كانت متواجدة جهة البحر، لأن الموقع هذا كان قريب جدا من تواجد العائلات والأطفال، وتعرفون الناس محتفلة. فصار ذاك اليوم رعب مو طبيعي، وصار استنفار قوي، لكن فضل رب العالمين تم إلقاء القبض عليه. طلع ولد كويتي مواليد 94 اسمه عبد العزيز. وتخليدا لذكرى رجال الأمن هذول اللي ضحوا بنفسهم بسبة هذا الإرهابي، كان المتوفي الله يرحمه وكيل عريف تركي العنزي، وكان المصاب واللي تم طعنه بإيده بعد ما نزل هالمجرم هذا ماسك السكين، طعن نقيب اسمه فراس الجاركي. واللي تم إصابته كذلك الملازم عمر الهيفي، والملازم نواف الحمدان، والشرطي أحمد عبد الله المطيري. وفضل رب العالمين تم إحالة هذا المتهم للمحاكمة في أول درجة، حكم عليه في الإعدام. ثاني درجة قالوا نبي نحوله حق الطب النفسي وهذا مجنون وكذا وفي حالة نفسية. لما أحالوه أقروا الطب النفسي والأطباء النفسيين أن هذا في كامل قواه العقلية، لكن الشخص هذا انغسل مخه
بقصص الدواعش والإرهاب ومن هالأمور هذه. وتم تأييد حكم الإعدام في عبد العزيز المتهم بالإرهاب وكذلك بمقتل رجل أمن وإصابة الأربعة الآخرين. وهذه نهاية سالفتنا، والله يكفينا شر الإرهاب والإرهابيين، والإرهاب دائما لا دين له. هذا أصلا دواعش هذول ما لهم أي دين. الدين والله موجود عند الناس اللي تخاف الله وتخاف على وطنها وعلى عرضها وعلى شرفها، ما هي اللي تمشي وراء أصحاب المصالح واللي قاعدين يخرعون الناس الآمنة في بيوتهم. وفمان الله، مع السلامة.